بديت. بديتي؟ Okay. اقول لك هذا المقص موجود؟ شرحي شوي. عدل؟ أي. نعم، اعتقد موجود، هسه شوف شيء. مساء الخير والعافية والمحبة على عيونكم متابعينا، متابعين صياغة جودي. تحية طيبة لكم، إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا ربي على طول. اليوم طبعا قبل لا أبدي أريدكم تصعدون البث على مود البضاعة اللي محضرتها لكم، فد روعة، يعني صدق تفوتكم. اللي أريد تصعدون البث شوية على مود حضرت لكم بضاعة، يعني كل شيء تردونه، بتوت، قلايد، محابس، أي شيء تردوه، أي شيء تطلبونه، واي استفسار يخص الذهب تقدرون تسالوني وان شاء الله اجاوب باللي اقدر عليه. طبعا راح نسولف شوية قبل لا اعرف البضاعة، وقبل ما تصعدون البيت مالتين نسولف على الذهب، اسعار الذهب، عنواننا، الاشياء المهمة اللي يسالون عليها. سعر الذهب اليوم 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. اجورنا هي 6000 على الغرام. عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. مساء الخير عليكم. ايش قد سعر المثقال اليوم؟ مساء الورد على عيونكم. سعر المثقال اليوم 370 نبيع و360 نشتري. سدة المنتهى ماكو صوت. شو بس بلا زحمة حسين جرب لنا الصوت. يا مية هلا ومرحبا بكم، نورتونا طبعا. فخلي نجرب الصوت قبل لا نشوف اعرض لكم البضاعة. خلينا نجرب الصوت يشتغل. ايش قد سعر الذهب؟ سعر الذهب اليوم 370 نبيع. تمام الصوت okay. يجوز الخلل من عندكم، من اللي ما يشتغل عنده الصوت يجوز الخلل من عنده. 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. اجورنا هي 6000 على الغرام. واللي دا يسال يقول عندنا انتم اجوركم فقط 6000، اجورنا تبدي من 2000 دينار الى 6000 دينار، يعني ارخص اجور. ظلمني القدر. مساء الخير، بيش الذهب اليوم؟ مساء الورد على عيونك حبيبتي. الذهب اليوم 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. طبعا قبل ان نبدي بعرض البضاعة اللي عندنا، راح انطيكم اوزان واسعار اللي لابستهم على مود خاف تسالون عليهم. القلادة اللي لابستها وزنها 99 غرام و630، سعرها 7,970,000. واضح الصوت؟ اي تمام الحمد لله. سعر القلادة 7 ملايين. طبعا خذوا لهم screen، ذولي الشغلات اللي لابستهم اريدكم تاخذوا لهم screen على مود نبدي بباقي البضاعة. القلادة 7,790,000. التراتشي اخذوا screen للتراتشي، خل اشوفهم لكم عن قرب. شوفوا لي اياهم، ذولي التراتشي. التراتشي 10 غرامات و840، سعرهم 865,000. اما الشباحيه، شوفوا لي الشباحيه، شي كلش حلو وكلش نازكه. شوفوا لي اياها، 3 محابس. طبعا الشباحيات موجود انواع كلش هواية من الشباحيات وموديلات مختلفة، وموديلات همتين كلش هواية. هذا اللي لابسته اني. طبعا الشباحيه بها 3 محابس، وعندنا شباحيه همتين على قد اصابع اليد، اللي 5 اصابع و4 اصابع، وموجود اللي زنجيل اللي هوايد يسألون عليه انه شباحيه فقط زنجيل، موجود زنجيل. شوفوا لي اياها، شي كلش حلو طبعا وكلش نازكه، كلش حلوة باللبس. شوفوا تصميمها ايش قد حلو. طبعا الشباحيه 29 غرام 0.07، سعرها 2,325,000. سعر الشباحيه. خذوا لها screen، شلون اسوي لكم اياها على مود تقدرون تاخذوا لها screen هيك شي. سعرها 2,325,000. اما ذولي الاساور، شوفوا لي اياهم، ذولي الاساور وزنهم 74 غرام و700، 74 غرام و700، سعرهم 5,975,000. زينب، اذا ممكن تصورين لنا التراشي، حبيبتي راح اقربهم الك، اخذي لهم screen. تراشي بالمحل تقصد؟ ها، التراشي بالمحل، okay. التراشي اللي بالمحل تدللين، راسلينا على ال page صفحتنا وراح ندز لك كل الموديلات اللي موجودة واختاري منهم اللي تعجبك. ماجد حميد، اهلا وسهلا، نورتنا طبعا، افتقدناك ذاك البث ماكو، ما موجود. لويش ما تذكرين اسمي؟ يعني ماجد حميد، شو اقول لك؟ انت بكل بدنا نذكر اسمك، شلون بعد ما نذكر اسمك؟ وافتقدناك ذاك البث ماكو، ان شاء الله خير يا ربي. راح نبدي على بركة الله نشوفكم البضاعة الجديدة اللي موجودة عندنا اليوم، واللي اريده منكم انه تاخذون screen الشكو قطعة تعجبكم، على مود لا انتم تحيرون بالموضوع ولا احنا نحير وياكم. روان محمد، مساء الخير، مساء الورد. هم عندكم مسابقات؟ اكيد عندنا، راح تبدي عندنا مسابقة ان شاء الله، مدتها لحد يوم راس السنه، ونشوف يمكن باكر، مو؟ اي، باكر. ان شاء الله باكر نعلن عنها. وعلى اساس اليوم بس ما رتبنا الوضع. اي، ما نسينا. قدرنا نرتب وضع المسابقه، فان شاء الله على باكر يصير خير يا ربي، نعلن عن المسابقه، ومده المسابقة راح تبقى من باكر لحد يوم راس السنه. وردة البنفسج، عمري انت اللي منورتنا حياتي. اللي اريده منكم صعدونا البث، سووا لنا share، شو تسوون بعد؟ شو تريدون تسووا؟ المهم صعدونا البث. راح اشوفكم اليوم المحابس الرجاليه، طبعا اول شيء راح نستفتح به المحابس الرجاليه، اول مرة نستفتح بالرجال طبعا. خلي اشوفكم المحابس الرجاليه، اخذوا لهم screen، حشوفهم لكم هيك شيء، يعني مو قطعه قطعه، انتوا اخذوا screen ودزونيها على الخاص، راح ندز لكم تفاصيلها كوزن وسعر. اللي اريده منكم تصعدونا البث اليوم، لان بضاعتنا اليوم كلش حلوة وكلش راقية مثل ما عودناكم دائما. عندكم حلقة الماس؟ نعتذر جدا، ما عندنا حلقة الماس، كله فقط ذهب. اذا تحبون اشوف لكم اياه واحد واحد لان دا يوضح هسه عندكم. ابو حسين الطائي، السلام عليكم، يرحم والديك شلون سعر التخم؟ اي تخم عزيزي؟ وعليكم السلام، اهلا بيك. شوفوا لي هذا المحبس، راح اشوفه لكم بشكل سريع واحد واحد. طبعا ذولي المحابس الرجاليه، لان الرجال مظلومين ويانا بالبث، دائما نذكرهم بشي قليل، فاليوم حبينا نبدي بشغلاتهم. شوفوا هذا المحبس، شي كلش حلو. في توصيل على ألمانيا؟ السلام ورحمة الله. نعتذر جدا، توصيلنا فقط داخل العراق، ما عندنا أي توصيل خارج العراق. وليد العبيدي، ايش قد سعره؟ شنو هو اللي ايش قد سعره وليد العبيدي؟ قول لي شنو هو واني اقول لك سعره وتدلل. ليش الشف اللي لابسته؟ الشف اللي لابسته اللي هو الشباحية هاي، شوفوا لي اياها، سعرها 2,325,000، 2,325,000. طبعا مثل ما قلت لكم، عندنا هيك تصاميم، كلش هواي مود هيك تصميمه، عندنا محبس واحد او محبسين، 3، 4، 5 على قد اصابع اليد. اخذوا له screen، سعره 2,325,000. اريد الشباحيات، ممكن تؤمرين امر عيوني انت، هسه نشوف لك اياها. شوفوا لي هذا المحبس. سجاد عبد الجبار، وين عنوانكم؟ عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. ممكن تجيبون لنا الشباحيات؟ محابس فضة اكو رجالي؟ نعتذر جدا، احنا فقط ذهب، ما عندنا اي فضة. بيش سعر المثقال من الموصل؟ ام يوسف، اهلا وسهلا بيك عمري، نورتي، اهلا وسهلا بيك وبكل اهلنا اللي بالموصل. سعر المثقال اليوم 370 بيع و السوارات 360 اثنيناتهم اشتري. 5 ملايين و975. شوفوا لي هذا المحبس. ما تقدر وياها، ما تقدر، اخذناها من عندهم. هي من عندهم اخذت. وياها. مثل ما قلت لكم انه راح نلقي نظرة سريعة على المحابس الرجالية على مود نشوف البنوتات شغلاتهم. خلي 25 دولار. ام علي حبيبتي، نورتينا، اشكرك عمري انتي. شوفوا لي هذا المحبس، طبعا هذا المحبس شيء كلش راقي، كلش حلو. تعال الغرابي تقول. كم واحد هذا؟ منو؟ تعال الغرابي. بتوت عرضونا، تدللون من عيوننا، اليوم نعرض لكم بتوت، قلايد، كل شيء تريدون. فرح، بس اخذ لهم screen ممكن للمحابس، يعني قصدك تدللون. اني هسه راح اخليهم بال stand وافرهم على الكاميرا هيك بشكل سريع وانتم تاخذوا لهم screen. شوفوا لي هذا المحبس. اني صعدوا لنا البث، سوونا share، وان شاء الله البضاعة اليوم اللي محضرتها لكم راح تعجبكم، بس اريد منكم تسوون share وتصعدون لنا البث وتدللون، كل شيء تردون تأمرون امر. هسه على مود اني شفتكم كم قطعه منها، على مود نبدي بباقي البضاعه. اللي اريده منكم انه تسوون share وتصعدون البث شويه. شوفوا لي هذا، شوفوا تصميمه ايش قد حلو. رولكس. كلش حلو الرولكس. البسه. طبعا اكو فراشة الربيع، نريد تعرضين اجور 2000. حبيبتي، احنا اغلب البضاعة اللي موجودة عندنا بالمحل هي اجورها 6000، مو ما عندنا اجور 2000، عندنا اجور 2000، عندنا 3000، 4000، بس اللي اريده يعني لان يعني اشياء معينة، اغلب البضاعة عندنا هي اجورها 6000، انه تراسلينا على الخاص، راح ندزلك كل القطع اللي اجورها 2000 واللي اجورها 3000 حسب ما تردون. صح. ام مهدي، السلام عليكم، بيش تراشة طفلة عمرها سنة؟ وعليكم السلام ورحمة الله، نورتي عمري. تراشي الاطفال يعني هي حسب الوزن، يعني اكو يعني ما دا اعرف ايش قد، بس يعني اكو حسب ما تردون انتو. يعني موجود من 75 لحد تراشي الاطفال موجود باسعار واوزان مختلفة. راح افرها عليكم بشكل سريع المحابس الرجاليه اللي طلبتوها تاخذوا لها screen، افرها عليكم بشكل سريع على مود تاخذوا لها screen. تقريبا نفس الوزن. نفس الشيء؟ تقريبا. كم غرام؟ هاي يمك وزنها مكتوب 9 غرامات و600 يمكن 10، هاي 9 غرامات و630، نفس الوزن تقريبا. 700. 765، نعم. ايش قد سعر المحبس الرجالي؟ انتم قولوا لنا اي قطعه واني انطيكم سعره. خلينا نبدي للي طلبوا بتوت. عندكم خارج العراق لو لا؟ نعتذر جدا ومن كل زبائننا اللي موجودين خارج العراق ودي يراسلونا وهواي يسالون على توصيل، نعتذر جدا من عندكم، ما عندنا اي توصيل خارج العراق. ايش قد غرام الذهب؟ غرام الذهب كامل مع الاجور 80,000. شوفوا لي دوري بتوت. تسبيح الزهراء حبيبتي، ايش قد سعر المثقال اليوم؟ عمري انت سعر المثقال اليوم 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. شوفوا لي ذولي بتوت، يعني ال design مالتهم كلش حلو. خلي نشوف اسعارهم وين الحاسبة. سعر البتوت 4,650,000، 4,650,000. صعدونا البث بعد أكثر وأكثر على مود نعرض هواي موديلات. أم براق الموسوي، أريد ملوي واحد عافية بيش، يعني قصدك من دولي لو أي ملاوي يعني ترديهم؟ شوفوا لي ذولي البتوت. مرتضى الحميداوي، اشكرك نورتنا. شوفوا ايش قد حلو يعني تصميمهم، توتو فشي مفردات. روعة. خلينا نشوف وزنهم ونشوف سعرهم. طبعا سعر البيع اليوم 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. اجورنا هي 6000 على الغرام. ذولي البتوت 7,325,000، 7,325,000. محمد العراقي، ليش ما تجاوبين اختي؟ لا عادي. ليش ما تجاوبين؟ اعتذر جدا من عندك بس ما شفت تعليقك، جدا اعتذر. اللي طلبت ملاوي يعني مفرد واحد، طبعا ذولي ملاوي مفردات، خلينا نشوفهم اشوف لكم اياهم. ذولي فقط واحد، خلينا نشوفهم هيجي، نشوف الوزن والسعر. هذا الملوي سعره 2,040,000، 2,040,000. وشوفوا لي هذا كلش حلوة تصاميمهم. نشوف الوزن 19 غرام، سعره 1,525,000. صعدوا لنا البث بعد أكثر، سووا share، طبعا سووا لنا مشاركة على مود باكر محضرين لكم. راح نعلن عن المسابقة باكر، راح تبقى المسابقة مدتها لحد باكر قبل الشهر 28/12، من يوم 28/12 لحد 1/1 راح تبقى مستمرة المسابقة مالتنا، وإن شاء الله نعلن عنها باكر. واللي أريده منكم إنه تصعدون لنا البث وتسوون share لكل الصفحات اللي عندكم. شوفوا لي ذولي الملوي، مو ذولي الملوي، هذا الملوي. شوفوا لي هذا الملوي، هذا فقط واحد، 13 غرام 130، سعره 1,050,000. فراس سعيد، عندنا توصيل لكل المحافظات من الشمال للجنوب. شوفوا لي هذا الملوي. عندكم قلادة أم الليرات طويلة، أكيد محلنا مستحيل يخلى من الليرات، لأن هي أرقى شيء الليرات، كلش راقية ومستحيل. ها؟ مليان ليرات. أي هي مستحيل يروح موديلها. بس خليني أقول لكم السعر هذا. أهم شيء قطعتنا على النص. 35 غرام 510. هذا الملوي سعره 2,840,000. شوفوا تصميمه ايش قد حلو. خلي نشوفكم هاي القلادة الليرات. طبعا نفس التصميم نفس الشكل لكن الاوزان تختلف. شوفوا لي هاي، اصلا انت اللي لابستها ليرات صدق؟ اي يا صدق ما منتبهه لان صغار. فيها واحدة كبيرة بالنص كلش كبيرة. لا اقصد على ذولي جوا. اياد ابو علي، اريد قلادة 3 نزلات تدلل. هاي وهاي الثانية، طبعا هاي اللي عرضتها هسه وزنها 72 غرام و620، وهاي اقل منها بالوزن. قد وزنها؟ هاي اللي بايدي اي. وزنها 57 غرام نعم و960. شوفوا ماكو اي فرق لكن الوزن يختلف. يعني هسه هاي سعرها 4,635,000. سمعتوا سعرها 4,635,000. خلينا نشوف سعرها. اما هاي خلينا نشوف سعرها 72 غرام 620، سعرها 5,810,000. 5,810,000. نفس الشكل نفس ما قلت لكم نفس الشيء لكن الاوزان تختلف. هاي شوية اثقل من هذا الوزن وهواي ليرات، يعني تردون ليرات ثقال، ليرات ناعمة، كل شيء تردون موجود. ايش قد السعر الذهب اليوم حبيبتي؟ سعر الذهب اليوم 370 نبيع و360 نشتري من عندكم. للي يسأل على سعر التراتشي. عليكم السلام ورحمة الله. علي الدليمي، اقول لك اختي انتم شو تبيعون؟ اهلا وسهلا بك علي الدليمي، احنا صياغة نبيع ذهب. شوفوا لي هاي التراتشي، بدي يسأل على التراتشي. اريد منكم اللي تاخذوا لها ال screen على مود شوي الاضاءة. شوفوا لي اياها، اخذوا لها screen على مود اللي يسال عليها يراسلنا على ال page، يدزلنا صورتها وندز لكم تفاصيلها كوزن وسعر. شو نسمات المطر شو ما تجاوبون؟ عمري انت شنو سؤالك؟ نعتذر جدا ما شفنا التعليق. ايش قد سعر الملاوي اللي بايدش بدون زحمة؟ سعر الملاوي خلي اشوفهم لكم. سعر الملاوي وزن العفو وزنهم 74 غرام. شوفوا لي اياهم، اخذوا لهم screen. 74 غرام و700، سعرهم 5,975,000. 5,975,000. مصطفى ايش قد سعر المحبس الرجالي اللي بالطبلة المخطط بأبيض، ايش قد سعره؟ يعني انت راسلنا على بال page، انا عرفته بس الطبلة ما ادري وينها. اللي هو هذا مو تمام. هذا المحبس خلينا نشوف وزنه ونشوف سعره. هذا وزنه 8 غرامات 0.09، سعره 645,000. السعر 645,000. والبيع 30 غرام 80 هو. مها اريد حزام ليرات يكون وزنه فد 100 غرام. يردون حزام ليرات يكون وزنه فد 100 غرام. حاليا ما عندي حزام ليرات. يعني حاليا ما متوفر الحزام الليرات، ان شاء الله فد اسبوع ونوفر. سجاد العنوان عيني، عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. اكو توصيل خارج العراق، نعتذر جدا توصيلنا فقط داخل العراق. خدمة توصيل عندنا لكل محافظات بغداد ولكل مناطق بغداد، مناطق بغداد كل منطقة منطقة، والمحافظات كل المحافظات من الشمال للجنوب. بيش الذهب اليوم للمرة الثانية؟ براء جاسم حبيبتي سعر الذهب اليوم 370. والله طلع اليوم. تمام. لحظة. يعني أنا من متابعينكم. أهلا وسهلا بيش حبيبتي. عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. اجورنا هي 6000 على الغرام. خلينا نرجع لمكاننا. ماجد حميد اشكرك نورتنا. سعر القلاده اللي لابستها ايش قد؟ سعر القلاده اللي لابستها اذا تحبون تاخذوا لها screen، سعرها 7,970,000. سعر القلاده 7,970,000. خلي نشوف كم قطعة من القلادة. صعدوا لنا البث أكثر وأكثر، سووا share مثل ما وعدتكم على مود المسابقة باكر إن شاء الله راح نعلن عن المسابقة، وقلت لكم راح تبقى مستمرة لحد 1/1، يعني من 28/12 لحد 1/1 تبقى مستمرة. اللي أريده منكم شرط واحد إنه تصعدوا لنا البث وتسوون share. شوفوا لي هاي القلادة، شوفوا هاي القلادة كلش حلوة وكلش راقية. مثل ما اقول لكم دائما انه القلادة تردون تبدلون زنجيلها او تردون الزنجيل وتبدلون الميدالية، ماكو اي مشكلة. خلينا نشوف سعرها وزنها. سعر الذهب 300. لا انت احكي لي بالكشف. سعر الذهب 370 نبيع. سعر القلادة كاملة هي والزنجيل سعرها 2,860,000. 2,860,000. خلي اشوفكم هذا القرآن. طبعا هذا القرآن متوفر بأوزان مختلفة وأحجام مختلفة. المثقال كم غرام؟ المثقال 5 غرامات، كل 5 غرامات هو مثقال. ابو منتظر، اليوم ايش قد سعر الذهب؟ 370. خلي نشوف هاي القلادة. صعدوا لنا البث اكثر واكثر، سووا مشاركة، سووا مشاركة لكل الصفحات اللي عندكم، صفحاتكم الشخصية بالجروبات، سووا لنا مشاركة على مود المسابقة مال باكر. تفوتكم مسابقة راح نعلن عنها باكر، والجائزة مالتها جائزة قيمة، بس بعدنا محددين شنو الجائزة، بس أكيد جائزة قيمة. زين شنو يردون؟ محبس، دراجي، ما ادري. اي راح نحدد احنا باكر، راح نعلن عن المسابقة، واللي نريده منكم انه من اليوم لحد باكر هم راح نفتح live. اللي نريده منكم انه تحضروني من اليوم لحد باكر، شنو تريدون الجائزة، ونسوي قرعه على الجائزة، انه اللي ماخذ اكثر شيء، يعني اللي مختار اكثر شيء محبس راح نسوي الجائزة هي محبس، اللي مختار تراشي نسوي تراشي، واللي ليرة ذهب نسوي الجائزة ليرة ذهب. اي خلينا نشوف سعر هاي القلادة. سعر القلادة كاملة هي والزنجيل 3,325,000، 3,325,000. ومثل ما اقول لكم دائما انه تردون فقط الميداليه او تردون فقط الزنجيل، ماكو اي مشكلة، انتم شو تحبون عادي. يعني الزنجيل تردونه يعني تردونه اكثر وزنه او اقل وزنه، ماكو اي مشكلة. اعرضوا لنا شباحيات تدللون، ممكن يجيبون لنا كم قطعه من الشباحيات. خلينا نشوف ذولي البتوت، ذولي البتوت كلش حلوات وموديلهم شي كلش راقي. شوفوا لي هاي كلش حلوات ذولي البتوت. خلينا نشوف وزنهم ونشوف سعرهم. سعر ذولي البتوت 5,395,000، 5,395,000. خلي نشوف ذولي الشباحيات. خلينا اشوف. شوفوا هاي الشباحية شي كلش نازك، هي كلها شلون الحياكة صايرة كلش حلوة كلش نازكة. ورغم العفو ولا تحكي ست، زبون يجي هنا يختار قطعة ذهب فعلى راحتك، لا تتحرجين ولا أبد. شوفوا رغم فخامتها لكن شكلها كلش نازك. هاي وزنها 25 غرام و720. خلينا نشوف سعرها. 25 غرام و720، سعرها 2,055,000. بس القرآن سعر 2,055,000، 27,990. شوفوا لي هاي، طبعا هاي اللي قلت لكم عليها على قد اصابع اليد. شوفوا لي اياها. لغتي الصمت بدون اجور، ممكن رد حبيبتي. انا الاسعار اللي اقولها هاي اسعار نهائية، يعني ويا الاجور، لكن سعر المثقال 370 فقط بدون اجور. 400 المثقال كامل هو اجوره، و370 من غير الاجور. شوفوا لي هاي الشباحيه، اخذوا screen للشغلات اللي تعجبكم. خلينا نشوف وزنها واقول لكم سعرها. وزنها 41 غرام point 04، سعرها 3 ملايين. اي سعرها 3 ملايين، اي حسب الاجور اكيد، 3,285,000. يا ريت صعدونا البث اكثر واكثر على مود مثل ما وعدتكم بالمسابقه باكر. شوفوا لي هاي الشباحيه. طبعا كل ما نشوف عدد المتابعين زادوا، عدد شو اسمه انه يسوون share للبث، راح تصير الجائزة قيمة أكثر وأكثر. خلينا نشوف وزن هاي الشباحية 15 غرام 910. سعر الشباحية 1,270,000، 1,270,000. أم عباس بيش المثقال اليوم؟ المثقال اليوم 370، على مود أوضح أكثر لأن يسألون ال 370 كامل هو الأجور، لا 370 بدون أجور، 400 كامل هو الأجور المثقال. خلي أشوفكم الحجول لأن يسألونا دائما على حجول، خلي نشوفهم، شوفوا لي إياهم وانتو اللي يعجبكم. طبعا هذا الحجل هو قطعتين مو قطعة واحدة، قطعتين. شوفوا لي وانتو باللي يعجبكم، تردون تاخذون قطعة واحدة او قطعتين ماكو اي مشكلة، المهم الشيء اللي يعجبكم انتو. شوفوا لي، خلي نشوف وزنهم اثنيناتهم. هذا وزنهم اثنيناتهم ولا وزن واحد بس؟ لا وزن الواحد. أيوة. خلي اتاكد من شوف لي وزنهم. وزنهم. هاي ويا الاجور حبيبتي؟ لا، سعر المثقال 370 بدون الاجور، 400 المثقال ويا الاجور كامل. حلقة كارتير عندكم ام علي الجاف حبيبتي، اكيد عندنا اي شيء، اي موديل تردون من الحلقات موجود عندنا. ايش قد؟ ايش قد ال 97 ونص، sorry 97 ونص. سعرهم 7,800,000 اثنيناتهم، 7,800,000، وإذا تردون واحد ماكو أي مشكلة. ايش قد سعر المثقال اليوم؟ المثقال 370. خلي نشوف محضرة لكم وجبة من الكارتيرات. شوفوا لي هذا الكارتير، خلي نشوفه. شوفوا الكارتير هذا كلش حلو، يعني اشياء كلش راقية وحلوة. ماجد حميد، ست ولاء، جائزة المسابقة هي كرسي جابر، يعني تريد جائزة المسابقة كرسي جابر فتعال خذ المحل. استاذ ماجد احنا كرماء okay، بس ما يعني جائزة كرسي جابر لا شوية صعبة واقفة يعني. تعالوا خذ المحل واحنا نطلع. يعني بحدود ال 500. شوفوا لي هذا الكارتير، خلينا نشوف وزنه وسعره. من عندنا وزنه 38 غرام و910، سعره 3,110,000. بالتوفيق. الذهب خليجي ولا عراقي؟ التوفيق للجميع يا ربي، اشكرك. ذهبنا كله مستورد، تركي ايطالي خليجي، ما عندنا اي ذهب عراقي. نشتري منكم العراقي لكن ما نبيع العراقي. خلي نشوف البتوت. شوفوا لي نزاكة ذولي البتوت، يعني فد شي روعة وكلش حلوات وكلش نازكات، نزاكة مو طبيعية. سفينة الأحلام ممكن الشباحية لابستها ايش قد سعرها؟ حبيبتي سعر الشباحية 2,325,000. شوفوا لي إياها، خلي أشوفكم شكلها. شوفوا لي إياها خاية، سعرها 2,325,000. راشد وزن القلادة اللي لابستها، وزن القلادة ايش قد وزنها؟ 99 غرام و630، سعرها 7,970,000. شوفوا لي ذول البتوت، خلينا نشوف الوزن والسعر. وزنهم 41 غرام و910، سعرهم 3,350,000. بهار نور اي منورة عزيزتي الغالية، أشكرك نور بوجودك، أنت اللي منورنا. خلي نشوف عندكم زنجيل حصيرة أكيد. غني غني كلش كبار عليك. شوفوا لي ذولي المبتوت، ذولي البرم. خلي نشوف الوزن مالتهم، نشوف سعرهم. 59 غرام و900. سعرهم 4,790,000. شوفوا لي ذولي الزناجيل. ايش قد سعر الغرام؟ سعر الغرام كامل مع الاجور 80,000، من دون الاجور 74. سعر السوارات مالته شو كم مقدار؟ ذولي السوارات خلي اشوفهم لكم، اخذوا لهم screen. ذولي السوارات وزنهم 74 غرام 700، سعرهم 5,975,000. شوفوا لي هذا الزنجيل على شكل كارتير، هو كلش حلو وشيك فخم وراقي. نشوف وزنه وسعره. هذا 3,870,000. 3,870,000. عبد الله وين راح؟ عبد الله القلاده عجبتني، بيش وش قد وزنها؟ تدلل، خلي اشوفكم اياها. هاي القلاده وزنها 99 غرام و630. 99 غرام و630، سعرها 7,970,000. 7,970,000. خلي نشوف هذا الكارتير. شوفوا لي هذا الكارتير ايش قد حلو. كلش حلو هذا الكارتير، يعني شيء كلش حلو. هذا 48 غرام و600، سعره 3 ملايين. شوفوا لي اياه، السعر 3,880,000. الحصيرة تدللون، الحصيرة ممكن انتو اكو حصيرة هنا لو ماكو؟ شوفوا لي هذا الظفيرة، هذا الزنجيل الظفيرة، شيء كلش حلو وكلش راقي. تفضل ست. اي. وهذا الارقام. هذا الظفيرة خلينا نشوف وزنه وسعر الظفيرة. وزنه 29 غرام و710، سعره مليونين، سعره 2,375,000. 2,375,000. أما الحصيرة متوفر هذا، طبعا هذا أعرض شيء المتوفرات من أنواع الحصيرة، أكو اللي أرفع من عنده ويعني بالتدريج موجود، أوزان مختلفة وأسعار مختلفة. هذا هو السوار مالته، شوفوا لي إياه، هو وسواره. خلينا نشوف وزنه كامل هو والسوار. 32 غرام و240، 15 20 زائد 32. وزنه كامل هو والسوار. شوفوا لي اياه، وزنه كامل هو والسوار 47 غرام و440 سنت، سعره هو وسواره 3,795,000. 3,795,000. حسين خليل خالدي القلادة ايش قد سعرها؟ القلادة سعرها 7,970,000. احمد جمعه ابو ماردين، ليش ما تردين؟ نعتذر جدا من كل شخص ما نجاوبه، لكن الرسائل ما نجاوبها، يعني ما نلحق نشوفها او نقراها. ابو حسين الجماسي الغرام ببيش؟ الغرام 80 كامل هو والاجور. تمام. خلي اشوفكم الهدايا اللي محاضريها على راس السنه. ومثل ما قلت لكم انه اريدكم تصعدون البث وتسوون مشاركات اكثر واكثر لهذا البث، على مود باكر راح نعلن عن المسابقه والجائزه مالتها تكون شنو. خلي نشوفكم قطعه قطعه. شوفوا لي اياها. عندكم شباحيه وزن 5 غرامات اكيد عندنا. شوفوا لي هاي وزنها، سعرها 270 الف. هاي القلاده ما مكتوب بس السعر. اي، وهاي إيه، تتطاول على الخلفية عادي يعني. سعرها 255 الف. نزاكه نفس المية. شوفوا لي هاي 360 الف. شوفوا لي هاي، اخذوا لهم screen اللي تعجبكم، اخذوا لها screen. هذه سعرها 240 الف. وهاي سعرها 265، 265. هاي 270 الف. 260 السعر. وهاي 290. مش قد اكثر. اعتقد شقد هاي 300 ألف و250 ألف. اخذوا لهم screen، القطعة تعجبكم يا ريت تاخذوا لها screen. طبعا هذين الاشياء موجود من عندها سوار وموجود من اي عندها اكيد خلخال. سوار وخلخال موجود من عندهم، دول القلايد نعرضهم. شوفوا لي هاي سعرها 275 ألف. دولي هدايا عيد رأس السنة محضريهم 295 ألف، 320. مثل ما قلت لكم ذولي من عندهم ذولي قلايد، واكو موجود من عندهم سوار وخلخال. شوفوا لي اياها، هاي سعرها 360 ألف وهاي 290 ألف. السوار اقصد العفو العقد الحصيرة اللي عرضته لكم اللي وزن هو اعرض شي كان، وهذا الرفيع انعم من ذاك، واكو انعم منه هماتين. خلي نشوف وزنه ونشوف سعره. هاي القلاده اللي لابستها بيش، عفوا القلاده اللي لابستها سعرها 7,970,000. عنواننا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. 9 غرامات، 9 غرامات و420. هاي الحصيرة سعرها 755 ألف، 755 ألف. وذولي أنواع الكارتيرات اللي موجودة، وذولي موجودات الكارتير. شوفوا وياها، طبعا هذا زنجيل، هذا زنجيل وهذا الكارتير. طبعا هذا الكارتير هو سواره، شوفوا معلقينه بسواره، هذا السوار مالته وهذا العقد. خلينا نشوف وزنهم اثنيناتهم. هذا 12 غرام العقد، 460. اي صدق؟ لا هذا السوار 12 غرام. يقول انا رايح وسمعت الوزن غلط. يلا السوار 12 غرام و460، والعقد 24 غرام و790، يعني وزنهم اثنيناتهم السوار والعقد 37 غرام و250. سعرهم 2,980,000 كامل هو السوار. واذا تردون السواره واحدة او العقد واحدة ماكو اي مشكلة. شوفوا لي هذا الزنجيل، هذا الزنجيل يرهم نسائي ويرهم رجالي. اكو زبون يعني حتى الكارتيرات اللي انا عارضتها ترهم نسائي وترهم رجالي. شوفوا لي هذا الزنجيل، خلينا نشوف وزنه ونشوف سعره. وزنه 32 غرام و920، سعره 2,635,000، 2,635,000. اسوار اللي لابسته كم سعره؟ خلينا نشوف. طبعا هو مبين بس واحد، ولو هن اثنين، واحد جوا الردان. خلينا نشوفه. اخذوا له screen، شوفوا شكله تصميمه كلش حلو. هاي الاساور اثنيناتهم وزنهم 74 غرام و700، سعرهم 5 ملايين، العفو، 5,975,000. اما الشباحيه، خلي نشوف الشباحيه انا وياكم. شوفوا اليوم، شوف المحابس، اعدل محابسهم وتشوفوهم. شوفوا محابسهم كلش حلوة، والجف مالتهم هم حلو. سعر الشباحية 2,325,000. محلكم وين؟ محلنا بغداد، شارع فلسطين، مول النخيل، الطابق الثاني. اجورنا هي 6000 على الغرام، وعندنا اي لا اندل عبالك ما اندل. اجورنا تبدي من 2000 دينار الى 6000 دينار، لكن اغلب القطع اللي موجودة عندنا بالمحل هي 6000 دينار. عندنا خدمة توصيل لكل المحافظات، مناطق بغداد كلها، المحافظات، كل محافظات العراق عندنا خدمة توصيل. انت تطلب القطعة وتجيكم لحد باب البيت. نعم. سعر التراتشي، اللي دي يسأل على سعر التراتشي، شوفوا لي اياهم، شوفوا شكلهم، العفو، تقدرون تاخذوا لهم screen شوفهم لكم عن قرب على مود يروحن. خذوا لهم screen اذا تحبون. ذولي وزن التراتشي 10 غرامات و840، سعرهم 865,000. ومثل ما قلت لكم هذه القلايد اللي بالباكيت اللي شوفتها لكم، هاي هدايا الرأس السنة وعليها عرض خاص. العرض راح يبقى ساري لحد 1/1. العرض مالتهم انه اجورهم قليلة وش اسمه بعد شنو؟ توصيلهم مجاني. اهم شيء شلون انسى، التوصيل مالتهم مجاني. ومثل ما قلت لكم ذاك البث اللي هو اول البارحة، كل القطع اللي يطلبوها اذا كانت اقل المثقال فيكون توصيلها مجاني، والقطع اللي ثقال كلش سعرهم كلش غالي همتين توصيلها مجاني. بس اهم نقطة القطع هاي اللي هاي والمحابس، اي شيء تطلبوه جو المثقال هو توصيله يكون مجاني. هاي يعني فترة العرض اللي رأس السنة. اي قلت لهم لحد 1/1 راح يبقى ساري هذا العرض، يعني لحد فترة المسابقة، يعني راح ينتهي هو والمسابقة سوا. هسه باكر الساعة 7 أيضا عندنا بث مباشر وراح تكون بمسابقة. تمام، باكر راح نعلن عن المسابقة. باكر بث مباشر ومسابقة سوية. خلي التخم اللي وراك اول واحد بالرف الثالث، ايش قد ساعة يطلع؟ اول واحد بالرف الثالث اللي هو هذا. اي هذا. ايش قد التوصيل للانبار؟ 86 و960، يعني قولي 87. ايش قد؟ تقريبا 87 غرام. 87 غرام. سعره 6,960,000. ايش قد التوصيل للانبار؟ منو دا يسال؟ عبودي الحديثي. سعر التوصيل للمحافظات هي 10,000، اما بغداد ف5000. بس مثل ما قلت لكم انه التوصيل مجاني اذا طلبتوا القطعة جوا المثقال، يعني وزنها تحت المثقال راح يكون توصيلها مجاني، واذا طلبتوا قطعه يعني فوق المثقال وطلبتوا قطعه وياها ثانية جوا المثقال، اثنيناتهم راح يكون توصيلهم مجاني. فاللي هنا اقول لكم اسعارهم اخر شيء على مود اللي ما يلحق، ولو احنا البث راح يبقى محفوظ عندنا بال page، تقدرون تدخلون عليه بكل وقت وتشوفونه. اللي اريده منكم انه تسوون share لهذا البث، توصلوه، تسووا له share لكل الصفحات اللي عندكم بالفيس. لا ننسى انه صفحتنا تقدرون تتابعونا على صفحتنا باليوتيوب، قناتنا باليوتيوب موجود الرابط مالتها، راح تثبتونه لو لا؟ بالبث؟ لا يعني اقصد موجود، إيه، موجود، بس تكتب صياغة جودي تطلع لك. موجود قناتنا باليوتيوب للي ما يلحق على البث يقدر يشوف كل التفاصيل، اي شيء للنشره، اذا كانت فيديوهات، صور او بث، كل شيء راح تلقوه بقناتنا باليوتيوب، صياغه جودي، تكتبون باليوتيوب وتطلع لكم قناتنا باليوتيوب ان شاء الله. اقول لكم اسعارهم واروح للي ما يلحق شافه. الاساور سعرهم 5,975,000، 5,975,000. اما الشباحيه فسعرها 2,325,000. التراتشي، دولي التراتشي سعرهم 865,000. يعني واحد منهم. سعر التراتشي 865,000. أما القلادة، واللي أريده منكم أنه تاخذون screen للقطع اللي تعجبكم. سعر القلادة 7,970,000. اللي هنا راح ننهي البث وياكم ونشوفكم باكر. الساعة 7. راح الساعة 7 راح نعلن عن المسابقة. المسابقة باكر راح ونقول شنو الجائزة، جائزتها هم راح نقولها، وان شاء الله نشوفكم باكر الساعة 7 على خير ومحبة وسلام يا ربي، وربي يحفظكم ويحفظ الجميع ان شاء الله. تحياتي لكم، مع السلامة. كان عندي فلوس.